بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. وقفنا يوم أمس عند قول ربنا سبحانه: إن الذين يغضون أصواتهم عند رسول الله أولئك الذين امتحن الله قلوبهم للتقوى. ربنا سبحانه يبين كرامة الذين يمتثلون أمره في التأدب مع نبيه صلى الله عليه وسلم بعدم جهر القول عليه وبعدم رفع الصوت عنده، فيقول سبحانه: إن الذين يغضون أصواتهم عند رسول الله. غض الصوت خفضه، كما أن غض البصر خفضه. قل للمؤمنين يغضوا من أبصارهم أي اخفضوها. فغض الصوت، إن الذين يغضون أصواتهم عند رسول الله، يتناول غض الصوت عند مخاطبته صلى الله عليه وسلم، وغض الصوت عند مخاطبة غيره في مجلسه صلى الله عليه وسلم، وغض الصوت في مسجده صلى الله عليه وسلم ليشملنا هذا الحكم نحن أيضا، لا يبقى هذا الحكم متعلقا بالصحابة، فنحن أيضا مخاطبون بغض الصوت عندما نكون في مسجده صلى الله عليه وسلم وعندما نكون في زيارته في قبره صلى الله عليه وسلم. إن الذين يغضون أصواتهم عند رسول الله أولئك الذين امتحن الله قلوبهم للتقوى. الكلام كان يمكن أن يقال: إن الذين يغضون أصواتهم عند رسول الله امتحن الله قلوبهم للتقوى. هذه إن لا بد لها من اسمها وخبرها، ولا لا؟ معروف هذا الشيء. طيب، إن الذين يغضون، هذه الجملة هي الاسم. امتحن الله قلوبهم للتقوى، هذه الجملة هي الخبر. لماذا الذين؟ لماذا أولئك؟ أولئك اسم إشارة هذه. أولئك، أنا أدري أنكم لستم سيبويه في العربية، لكن أدري أن هذه أولئك تعرفوها، اسم إشارة للبعيد بالقريب. البعيد اسمه إشارة للجماعة القريبين هي هؤلاء. هؤلاء الجماعة القريبون يشار إليهم بهؤلاء، الجماعة البعيدون يشار إليهم بأولئك. طيب، أصلا نحن ما نحتاج هذا اسم إشارة. هل الحاجة إليه في تمام الكلام؟ لا، لأن تمام الكلام يحصل بقوله سبحانه. لو أنه قيل إن الذين يغضون أصواتهم عند رسول الله امتحن الله قلوبهم للتقوى. ما معنى امتحن الله قلوبهم للتقوى؟ امتحان الاختبار. العرب تقول: امتحنت الذهب إذا عرضته على النار ليصفو ليتميز إبريزه من خبثه. فامتحان الرب سبحانه قلوب أصحاب نبيه صلى الله عليه وسلم وقلوب الذين يغضون أصواتهم عند رسول الله، امتحن قلوبهم، اختبرها بأنواع التكاليف، بأنواع المحن، بأنواع الشدائد، بأنواع المشاق، لتخلص قلوبهم للتقوى. كما أن امتحان الذهب بالنار يخلصه من الخبث ويدع الإبريز. فربنا سبحانه اختبر قلوب أولئك لتصفو للتقوى، لتخلص للتقوى، ليثبت فيها التقوى، لأن التقوى لا يظهر إلا عند المحن والشدائد. عند الرخاء والسعة كل الناس متقي، لكن عند الشدائد وعند عضة الجوع، عند قلة المال، حينئذ يظهر المتقي الذي لا يمد يده إلى ما حرم الله، وغير المتقي الذي لا يبالي من حيث أخذ. فيقول ربنا: امتحن الله قلوبهم للتقوى. فيعني قضى لهم بشدائد ومحن ومشاق لتخلص قلوبهم للتقوى، لئلا يكون فيها إلا التقوى. امتحن الله قلوبهم للتقوى. فاللام في قوله سبحانه للتقوى تحتمل أن تكون على هذا الذي ذكرت لكم، لأجل التقوى، أي لأجل أن يثبت فيها التقوى ويظهر فيها التقوى. قد يحتمل اللام وجها آخر من المعنى، فتكون للاختصاص. العرب تقول: أنت لهذا الأمر، أي أنت تقوم به، أنت. فمعنى امتحن الله قلوبهم للتقوى أي اختص قلوبهم للتقوى،
ليس في قلوبهم إلا التقوى. طيب هذا كل الذي ذكرناه نحن ما تكلمنا على أولئك. هذا مع الآية، لو كانت الآية إن الذين يغضون أصواتهم عند رسول الله امتحن الله قلوبهم للتقوى. لماذا أولئك؟ ربنا لم يقل هكذا، ربنا قال إن الذين يغضون أصواتهم عند رسول الله أولئك الذين امتحن الله قلوبهم للتقوى. فلماذا أولئك؟ لأن ربنا يريد أن يبين اهتمامه سبحانه بهؤلاء، فأعاد الإشارة إليهم، أعاد الكلام عنهم. الكلام كان إن الذين هم هؤلاء، إن الذين يغضون أصواتهم عند الرسول، ثم يعيد ربنا الإشارة إليهم ليبين الاهتمام بهم، ثم يبينه من وجه آخر وهو اسم الإشارة البعيد، مع أن العهد بهم قريب. الجملة الآن ذكروا الآن العهد بهم قريب، فلا يأتي باسم الإشارة القريب الذي المفروض أن يؤتى باسم الإشارة القريب، العهد بهم قريب، لكن ربنا يأتي باسم إشارته البعيد، بل الدالة على بعيد مكانتهم. هؤلاء قريبون من حيث الجرم، لكن المكانة هيات لا يصلح أن يدل عليها بهؤلاء، لأن مكانتهم عالية. هؤلاء الذين امتحن الله أخلص الله قلوبهم للتقوى لهم مغفرة وأجر عظيم. شوف هذه الآية، هذا التفيل لهم مغفرة وأجر عظيم. لو قال ربنا لهم مغفرة وأجر لعرفنا أن هذه المغفرة وهذا الأجر عظيمان جدا، وإن لم يذكر ولو لم يذكر كلمة عظيم. كيف نعرف؟ بالتنوين. التنوين هذا، شوف يقول لكم هذا الشيء تعرفه العرب الأقدمون يعرفون هذا في كلامهم. العرب المحدثون يعرفون هذا بالتعلم، فإن لم يتعلموا لغة آبائهم لم يفهموا هذا. لا ينفعك أنك أنت من بؤبؤ بلاد العرب، بل لا ينفعك أنك أنت من أشلاء هذيل ومن بقايا غطفان إذا لم تتعلم هذه اللغة العربية. أنت وواحد اسمه بول وواحد اسمه جاك سيان في فهم اللغة، لأن وإن كنت عربي النسبة لكنك أعجمي الفهم، فلهذا لابد من أن لا تضيعوا هذه اللغات الشريفة. ويكفي أن في الحرص عليها أنها تؤهلكم أن تفهموا ما يقول ربكم وما يقوله نبيكم صلى الله عليه وسلم. فعندنا من أغراض التنوين التعظيم، يسمونه تنوين التعظيم. كتاب أنزل إليك فلا يكن في صدرك حرج، كتاب عظيم. طيب هذا تنوين التعظيم يدلك على أن المغفرة والأجر عظيمان، ثم يزيد ربنا تأكيد التعظيم بقوله سبحانه لهم مغفرة وأجر عظيم. ومن هذا الذي يصف هذا الأجر بأنه عظيم؟ العظيم سبحانه. ولتفهموا هذا، وأحدكم مثلا يدعو محبا له أخا له إلى مأدبة فيتكلف له ويجتهد لأجله، فيرى أن مأدوبته مأدوبة عظيمة، لكن بأي مقدار، بأي ميزان؟ بمقداره هو. طيب فلو كان الذي دعاك إلى هذه المأدوبة هو حاكم البلاد، وقال هذا حاكم البلاد صنعت لك مأدوبة عظيمة، هاي العظمة بمقياس هذاك هي العظمة بمقياس الأول، فكلما ارتقيت كان وصف العظمة بحسب الواصف. فما ظنكم بعظمة الذي يصفها بالعظمة الله رب العالمين. لهم مغفرة وأجر عظيم، والذي يقول عظيم ربنا سبحانه. ثم انتقل ربنا سبحانه بعد ذلك إلى كلام عن طائفة من الناس أساءت الأدب مع النبي صلى الله عليه وسلم، فقال إن الذين ينادونك من وراء الحجرات أكثرهم لا يعقلون. هذه الآية نزلت في تميم لما جاءوا إلى النبي صلى الله عليه وسلم فجعلوا ينادونه وكان صلى الله عليه وسلم في حجرته، وقت قائلة، فكان صلى الله عليه وسلم في حجرته فجعلوا ينادونه. طبعا هم ينادونه على عادتهم،
هو شو ما الذي صنعوه؟ صنعوا عين الذي نهى ربنا عنه، جهروا له بالقول كجهر بعضهم لبعض. ربنا هذا العين الذي نهى عنه، ولا تجهروا له بالقول كجهر بعضكم لبعض. هم هذا الذي صنعوه، لأنه كان القبيلة إذا جاءت إلى سيد وإلى عظيم العظماء إلى ملك من الملوك يطيفون به وينادونه اخرج إلينا، فصنعوا بالنبي صلى الله عليه وسلم من الجهر كالذي يجهرون به لعظمائهم وسادتهم. وروى أحمد عن الأقرع بن حابس التميمي، وهذا أحد وجوه تميم، قال ناديت رسول الله صلى الله عليه وسلم يا رسول الله من وراء حجرته، فلم يجبه النبي صلى الله عليه وسلم، فنادى هذا الأقرع بن حابس، نادى مرة أخرى يا رسول الله إن حمدي زين وإن ذمي شين. خطيرة هذه الكلمة. وطبعا هو يعرف العرب تقول فيك شعر بيتين من الشعر ترفعك، قد تقول فيك بيتين من الشعر وتضعك وتضع قبيلتك وتضع أسلافك. يهدم المجد ببيتين من الشعر، ويصنع المجد للتافه الرذل ببيتين من الشعر. هذا الأعشاء جعل المحلق الكلابي يطير في السماء بقوله هذا بأبيته القافية المعروفة. فذاك هو يتكلم عن محمود يا محمد يا رسول الله إن مدحي زين وإن ذمي شين. فقال له رسول الله صلى الله عليه وسلم ذاك الله عز وجل، الله هو الذي مدحه زين وذمه شين. وهذا الحديث إن كان إسناده منقطعا فإنه يشهد له ما رواه الترمذي عن البراء بن عازب رضي الله عنه في قول ربنا سبحانه إن الذين ينادونك من وراء الحجرات أكثرهم لا يعقلون. قال إن رجلا قال يا محمد يا رسول الله إن مدحي زين وإن ذمي شين، فقال النبي صلى الله عليه وسلم ذلك الله. وأنا قلت لكم هذه الآية نزلت تتكلم عن هؤلاء الوافدين من تميم. وفود تميم على النبي صلى الله عليه وسلم هذا أمر ذكره أصحاب المغازي والسير، وذكره ابن إسحاق وابن سعد وغيرهما، وكان في سنة 9 من الهجرة وهي سنة الوفود. يقول قالوا إن تميما بني تميم جاءوا في يعني وفد فيه كثير من عظمائهم إلى النبي صلى الله عليه وسلم، كان فيهم عطارد بن حاجب بن زرارة والزبرقان بن بدر وعمرو الأهتم وغيرهم من وجوه تميم. فلما جاءوا كان هذا وقت قائلة ورسول الله صلى الله عليه وسلم في إحدى حجره، فجعلوا ينادونه يا محمد اخرج إلينا يا محمد اخرج إلينا صلى الله عليه وسلم. ويصنعونها يعني هم في صنيعهم هذا كصنيعهم مع غيره صلى الله عليه وسلم. عندما العرب كانت عندما تفد قبيلة على ملك من الملوك ينادونه ثم يطلبون منه أيضا أن يفاخروه، والمفود عليهم أيضا يقيم من يفاخرهم. فهم قالوا جعلوا يا محمد اخرج إلينا يا محمد اخرج. فرسول الله صلى الله عليه وسلم كان في يعني مع أهله في حجرته في وقت قائلته، فكره ذلك من صياحهم، فخرج إليهم فقالوا يا محمد جئنا نفاخرك فأذن لخطيبنا وشاعرنا. ثم جلس فيقال إن رسول الله صلى الله عليه وسلم أمر ثابت بن قيس بن شماس رضي الله عنه فقال يا ثابت قم فأجيب الرجل. هذاك يخطب وهذا يخطب، هذا يجي شاعر هذا يجي شاعر. فقام شاعرهم الزبرقان بن بدر فأنشد قال نحن الكرام فلا حي يعادلنا، منا الملوك وفينا تنصب البيع، ونحن يطعم عند القحط مطعمنا من الشواء إذا لم يؤنس القزع. عند القحط ما في سحاب في السماء مطعمنا يطعم الشواء. فأمر النبي صلى الله عليه وسلم بعد ذلك حسان بن ثابت رضي الله عنه أن يجيب، فقام حسان فقال رضي الله عنه إن الذوائب من فهر وإخوتهم قد بينوا سنة للناس تتبع، يرضى بها كل من كانت سريرته تقوى الإله وبالأمر الذي شرعوا. قوم إذا حاربوا ضروا عدوهم
وإن هم أو حاولوا النفع في أشياعهم نفعوا، سجية تلك منهم غير محدثة، إن الخلائق فاعلم شرها البدع. فلما جلس حسان قال الزبري قال ابن بدر: وأبي إن هذا الرجل لمؤتله. هذا الرجل يقصد به النبي صلى الله عليه وسلم. إن هذا الرجل لمؤتله، لخطيبهم أخطب من خطيبنا، ولشاعرهم أشعر من شاعرنا، ولا أصواتهم أعلى من أصواتنا فأسلموا. ففيهم نزلت هذه القصة. طيب، قال ربنا: إن الذين ينادونك، فأسند النداء إلى جماعة، يحتمل أنهم جميعا نادوا، والأظهر أن مقدمهم نادوا وهم تبع له، فنسب ذلك إلى جماعتهم. العرب تقول: قتل بنو فلان فلانا، وإنما واحد من بني فلان الذي قتل، لم تقتل القبيلة كلها. ربنا قال: وإذ قتلتم نفسا فادارأتم فيها، قتلتم نفسا، وإنما القاتل واحد والآخرون رضوا، فنسب ذلك إلى جماعتهم. ولهذا والأظهر لما ذكرت لكم من حديث أحمد أن الذي نادى هو الأقرع بن حابس. قال ربنا: إن الذين ينادونك من وراء الحجرات. الحجرات جمع حجرة، مثل ظلمات جمع ظلمة، غرفات جمع غرفة. وقيل الحجرات جمع حجر، والحجر جمع حجرة، فتكون حجرات جمع الجمع. وفيها قراءتان: إن الذين ينادونك من وراء الحجرات، من وراء الحجارات، وهي قراءة أبي جعفر أحد الثلاثة المكملين العشرة. وفي اللغة يجوز وجه ثالث لم يقرأ به ولكنه جائز، وهو الحجرات بإسكان الجيم. إن الذين ينادونك من وراء الحجرات أكثرهم لا يعقلون. نفى الله عنهم العقل، لا يعقلون، لا عقل لهم، لا يعقلون الأدب الواجب معك. لو كان لهم عقل لدلهم على ما ينبغي أن يصنعوا معك، وأنه لا يليق أن ينادوك من وراء الحجرات كما يفعله أجلاف الأعراب. فهم صنعوا هذا على ما كانوا عليه في جاهليتهم من العجرفة والعنجهية والجفاء والغلظة، وسوء أدبهم في هذا النداء من أوجه. قال ربنا: إن الذين ينادونك، هذا أول سوء الأدب. الرجل العظيم القدر إذا أردت منه شيئا، أردت أن تخاطبه، أتناديه أم تأتيه؟ الرجل العظيم القدر تريد أن تخاطبه: يا فلان، هذا علم لك من بقية أجلاف الأعراب أنت، فعظيم القدر وتريد أن تخاطبه، تأتيه لا تناديه. هذا أول إساءة الأدب. إن الذين ينادونك. إساءة الثانية: من وراء الحجرات، يعني ينادونك من وراء حائل. طيب، ما إساءة الأدب ها هنا؟ لأن الذي ينادي إنسانا من غير حائل لا يكلفه المجيء إليه. الذي يناديه هبه أنه اقتحم هذه العقبة من سوء الأدب ونادى، لكن من غير حائل فإنه لن يكلفه أن يجيء إليه، سيكلمه بكلامه. لكن الذي ينادي مع وجود الحائل فإنه يكلف المنادى أن يأتي إليه، لأنه لا يمكن أن يكلمه من وراء الحائل. ففضلا عن أنه يناديه يصيح به كما يصح بأهون الناس وأتفههم، فإنه مع ذلك يكلفه أن يجيء إليه ليكلمه. يتصور هذا في حق من؟ في حق من؟ أعظم الخلق، خليل رب الخلق سبحانه صلى الله عليه وسلم. يصعب. مجنون أنت، مجنون. ما يمكن. يعني ربنا سبحانه أكثرهم لا يعقل، ما في عقل. لو كان عندك عقل ما كنت تصنع هذا. هذا الأدب الثاني، هذا الإساءة الثانية. الإساءة الثالثة عندما يقول من وراء الحجرات، يعني هذا أن النبي صلى الله عليه وسلم كان في حجرته مع أهله. تنادي النبي صلى الله عليه وسلم لم يكن يحتجب عن الناس، من أتاه لا يجد صلى الله عليه وسلم عنده حاجبا ولا آذنا، لا يجد. هذا النبي صلى الله عليه وسلم بابه مفتوح، كنفه موطأ لكل من جاء. معناه عندما يكون في حجرته فهو في خلوته مع أهله،
تنادي وفي خلوته مع إيه؟ يعني كل واحدة من هذه الثلاثة، كل واحدة من هذه الثلاثة التي ذكرت لكم على انفرادها كافية في وصفهم بعدم العقل، بالجهل، بالعنجهية والغلة والعجرفة وسوء الأدب. كل واحدة من هذه الثلاثة منفردة، فكيف حين تجتمع؟ فكيف اجتماعها؟ وهذا في غاية الشناعة والقبح لو فعل مع سيد من الناس، فكيف حين يفعل بسيد الناس صلى الله عليه وسلم؟ في غاية القبح، في غاية القبح. ولذلك يقول ربنا سبحانه أكثرهم لا يعقلون، لا يعقلون، ما عندهم عقل، لا يعقل أي لا عقل له، لأنه لو كان له عقل لحجزه عن هذه الإساءة التي تفعل بالرسول صلى الله عليه وسلم. وأنتم تأتون ما طلبكم، أنتم تجيئونه في أغراضكم في حوائجكم وتصنعون هذا الشيء الشنيع من إساءة الأدب معه. شوفوا، وهذا لا تجعله محصورا في بني تميم، بل هذا يدلكم على قدر رسول الله عند رب العالمين، وهذا القدر محفوظ له حيا وميتا صلى الله عليه وسلم. فهذا ينبئكم بقدر نبيكم صلى الله عليه وسلم، فتتعاملون معه عند زيارته ومع إرثه وتركته من بعده. كلام رسول الله صلى الله عليه وسلم المسموع من قائله والمحدث به كما لو أنه سمع منه صلى الله عليه وسلم نفسه، يجب أن يكون له من التقدير ومن التبجيل ومن الاحترام كما لو أن النبي صلى الله عليه وسلم كان جالسا يتلفظ به. فنحن إن لم نصحب نفسه فقد صحبنا نفسه صلى الله عليه وسلم. وهذه الأحاديث الكلام منه صلى الله عليه وسلم. فقال ربنا أكثرهم لا يعقلون. لكن شوف القضية مهمة هنا، لم يقل ربنا إن الذين ينادونك من وراء الحجرات لا يعقلون، أكثرهم لا يعقلون. يريد ربنا سبحانه أن يحاشي قوما ليست هذه صفتهم. هذا إنصاف القرآن، هذا عدل القرآن. لا يجمع الناس في كفة واحدة، لا يلزهم في قرن واحد، هؤلاء كلهم كذا، هؤلاء كذا، لا. أكثرهم لا يعقلون، استثناء لبعضهم منهم لا يرضون الذي صنع. العرب ما كانوا جميعا قوما فيهم هذه الغلظة، فيهم هذا، لا، بدليل قوله صلى الله عليه وسلم إنما بعثت لأتمم مكارم الأخلاق. يتمم الشيء الموجود ولا لا؟ الشيء المفقود المعدوم هذا ينشأ لا يتمم. عندما يقول النبي صلى الله عليه وسلم إنما بعثت لأتمم، هذا يقتضي وجود شيء يتمم، شيء فيه نقص ويتمم. فربنا يحاشي، وهذا الذي ينبغي أن يلتزم به أهل القرآن. وأنا أقصد بأهل القرآن لا أقصد حملة القرآن، لكن أقصد بأهله أتباعه المؤمنين به. ولا يجرمنكم شنآن قوم على ألا تعدلوا. طائفة يعني ناس قوم تكرههم تبغضهم، يعني خلايا جسمك إذا رأتهم تكلمت ونطقت قبل أن ينطق فمك، لا يحملك هذا على أن تترك العدل. شو ربنا مع هذه الإساءة الفظيعة التي صنعوا، ولكن لم يقل كلهم لا يعقلون، أكثرهم لا يعقلون، لأن فيهم قلة. هذه أكثرهم يعني فيهم فئة قليلة استثنيت من هذا التأديب. ولو أنهم صبروا حتى تخرج إليهم لكان خيرا لهم، لكان خيرا لهم، يكسبهم الوقار عند أهل المدينة، ويكون أنجع في قضاء حاجتهم التي جاءوا لها، ولا ينبزون ويوصفون بهذا الوصف الذي وصفهم به القرآن. أكثرهم لا يعقلون، لا عقل لهم. يا حاجب، يا عطارد، يا فلان، يا علتان، يا ما عندكم عقول. كان خيرا لهم ولو أنهم صبروا حتى تخرج إليهم لكان خيرا. ثم انتبهوا قضية مهمة هنا، ربنا سبحانه لم يقل ولو أنهم صبروا حتى تخرج لكان خيرا لهم. ربنا قال ولو أنهم صبروا حتى تخرج إليهم، لم يقل حتى تخرج. لا تظن أن شيئا في القرآن مستغنى عنه، أن وجوده وعدمه سواء، لا.
وإن وجدتم في بعض ما تقرؤون من كتب أهل العلم التفاسير حرف زائد. مثلا أذكر لكم شيئا قد لا تعرفونه. أهل إعراب القرآن عندما يعربون آيات القرآن يعربون البسملة مثلا، هذه بسم الله الرحمن الرحيم، كثير منهم هذه الباء يعربها على أنها حرف جر متعلقة بمحذوف، يعني إذا كنت أقرأ هذا المحذوف تقدر أقرأ بسم الله الرحمن الرحيم، إذا كنت آكل بسم الله الرحمن الرحيم، إما تقدر فعلا أو تقدر اسما، هذا معروف عند النحو. لكن منهم من يقول باء حرف زائد، واسم مجرور، واسم مبتدأ مرفوع وعلامة رفعه الضمة المقدرة على آخره منع من ظهورها اشتغال المحل بحركة الحرف الزائد. لكن هذه الزيادة صناعة نحوية، صناعة إعرابية، ليست زيادة في المعنى. هو زائد نحوا، لكن لماذا زيد؟ هذا الآن تباري العلماء فيما يفتح الله لهم من الفهوم في النظر في كتابه. فإذا ما في شيء زائد هكذا لا حاجة به، وأن الجملة عندما أقول لكم أولئك هي زائدة، يعني الكلام يتم بدونها، لكن زيادتها لغرض يفوت ذلك الغرض إن لم توجد هذه. فعندما يقول ربنا سبحانه ولو أنهم صبروا حتى تخرج إليهم لكان خيرا لهم، قد يظن ظن أنه لو قيل ولو أنهم صبروا حتى تخرج لكان خيرا لهم، قد يظن ظن أن الكلام هذا مثل الكلام الأول. قطعا لا. لماذا؟ لأن هذه إليهم تنبئ بأنهم لو أن رسول الله صلى الله عليه وسلم خرج لكن لم يخرج إليهم، خرج لغرض آخر، لما كان لهم أن يكلموه، وإنما يكلمونه حتى يعلموا أنه خرج لأجلهم. وهذا كله مما يدلكم على الرفعة والقدر العظيم الذي جعله ربنا سبحانه لنبيه. لا تبدأ أنت يعني هذه الناس كانوا يعرفونها. الإمام مالك رحمه الله تعلمون أنه إمام هذه الجزيرة في زمنه، وإمام مدرسة الأثر، وكان مهيبا جدا جدا. يعني عندما نقول تلاميذ مالك فنحن نتكلم عن شيوخ البخاري ومسلم، عبد الله بن وهب المصري، وعبد الله بن مسلمة القعنبي، وعبد الله بن يوسف التنيسي، ومحمد بن مسلم، ويحيى بن يحيى النيسوي، شيوخ البخاري ومسلم تلاميذ مالك، جاء يجلسون عند رجليه، لا يستطيعون أن يكلموه، لا يستطيعون أن يسألوه لشدة مهابته. ومالك في مجلسه كان إذا أراد أن يحدث لبس أحسن الثياب وبسطت الطنافس والأرض، ومجلس ملوكي. من كان يرى مجلس مالك في التحديث كانوا يرى مجلس مالك من الملوك، فهو مهيب. دعاه مرة الخليفة، فكان مريضا لا يستطيع أن يمشي، فحمل إليه. فلما دخل دار الإمارة في المدينة استقبله الوزير الخليفة ذلك الوقت، فجعل يكلمه، فقال له مالك إليك حملت، جيء بي إليك أنت تكلمني. فهذاك انخنس، كذا أنا إليك جئت تكلمني أنت. هذه قد يظهر لبعضكم ايش مالك هذا يحس كيف هذا تقدير أهل العلم. أنا أصلا ما أستطيع آتي، إنما جيء بي محمولا، فآتي محمول يكلمني من جئت له. هذا مالك. ما قدر مالك إذا قيل رسول الله صلى الله عليه وسلم؟ من قدر أي ذي قدر إذا قيل رسول الله صلى الله عليه وسلم؟ إذا قيل رسول الله صلى الله عليه وسلم تلاشت الأقدار كلها. فانظروا حين يقول ربنا ولو أنهم صبروا حتى تخرج إليهم، يعني لو علموا أنك خرجت لا إليهم لكان الأدب يقتضي أنهم لا يكلمونك حتى تخرج إليهم، لكان خيرا لهم. والله غفور رحيم، يغفر سبحانه ويرحم هؤلاء الذين أساءوا الأدب ثم تابوا من هذه الإساءة. نكتفي بهذا.